توك توك wrong side. وين المرور؟ وين المرور؟ وين القوات الامنية؟ وين عم التوك توك؟ ما حد يقدر يحكيها. توك توك تشريني. حصن على بسطيات، على مقاديه، على مدري شنو. خلي واحد يطلع يشوف البلد. يعني اذا جانا زار مثل مال كاظمي، خلوه شوية يزور مدن سعودية ومدن اماراتيه، يعني شاف هيك اكو بهذا البلد. هسه احنا وين نودي اذا يجينا ملك السعودية، اذا جانا رئيس دولة الامارات، نفوته بشيخ عمر، مو؟